دري عادي مبليها دابا، ما كاينش شي واحد ما مبليش. المهم ما علينا، انا لاحظت في واحد الاذاعه، ما بقيتش عاقل على السمية ديالها، كيتناقضوا شويه، كيقول لك هز بوطه، شوية كيقول لك هز السيف، شوية كيقول لك جوج كلاب، شوية كيقول لك ثلاثة الكلاب وبوطه، شوية ثلاثة الكلاب وسيف، فهمتي؟ اما انا هادشي راه عشتو، كنت واقع، كنت حاضر فاش وقع هادشي، فهمتي؟ هو كان مضارب سكران، الله يعفو عليه، مضارب. جا هاد ال DT هذا، اصلا ال DT هذا شي ضرب فيه بواحد الطريقه، ماشي بان رجل امن، بانني بحال انايا عندي معاك انت المشكل، انا جاي نقصدك انت. هو علاش قصدو؟ شنو كان كيدير هاد؟ كان كيغوش على واحد السيد مضارب هو وياه، صافي، على قبل شي جار بسيط. هو ال DT هذا هو يكبر الموضوع، جا كيقول لي عمرك يمشي على ايدي، ها الاولى بحال ما هكا، ها الثانيه، ها الثالثه. جا ولد خالو تا هو بغى يتدخل يدوي معاه، ضربو ب transmission. هو يقول لي سير انت ولا انت غنخرج فيك، بحال ما هكا. قال لي سير انت ولا غنخرج فيك، صافي. اللي كيبغي يقرب ليه شويه، خمسة القرطاس. الدري باقي يطيح في الارض، هو مشى عبط ليه على راسو، هرس ليه السنه. هادشي اللي كاين. اما كلب وهاد الشيء هادي، هما بغاو يضلوا الراي العام، بغاو يضلوا الراي العام. كان هاز سلاح، حيت هو كان ضارب مع واحد الشخص، ولكن ماشي شي سلاح، كان عنده موس ديال التنقية ديال الخضره، هذاك هو اللي كان هاز. هما كبروا من المواضيع. بقى كيعفط ليه على راسو. هما بقاو كيكبروا ليه في المواضيع وكاين، فهمتي؟ هما باش يخرجوا راسهم، باش بحال قلتي يضلوا الراي العام، حيت هذه ولاش قضية الراي العام، ما بقاتش قضية ديال رجال الشرطة مع دري صغير ولا فهمتي. بغاو. حنا بغينا نعرفوا المشكل اللي عند البوليسي معاه باش يشيري فيه بديك الطريقه. ولدي كان خارج شارب مع الدراري صحابو، هادي جا طلع للدار، هبط مع صحابو، خارج مع الدري، تناقش مع واحد الدري، تناقش. دوك ال DT يات جاو كيشوفوا شي مضاربة تما، ولدي شافهم مشى كيجري لدار صحابو، تبعوه هما تما، تيراو في الدري، تيراو فيه بخمسة القرطاسات، عفطوا ليه على راسو، حيدوا ليه السنة من فمه، وما هاز لا بوطه لا حتى حاجة ما هازه، وداربينو الفم مكرفسينو ديال بصح، معدين عليه مكرفسينو. اختي ولدي مكرفس، ولدي مكرفس، ما مخلينيش نشوف تا ولدي، ولدي خمسة القرطاسات اللي فيه كله فرشخ، ولدي ما مخلينيش ندخل اختي. ولدي انا كنطالب بحق يا محمد السادس وحق ولدي، كنطالب بحق ولدي. هاد السيد اللي معدي على ولدي كيقول لي عمرك غيجي على ايدي انايا، كيقول لي عمرك. ولدي عنده 15 عام، ما خلاونيش ندخل تنشوفه، ما خلاونيش ندخل اختي تنشوفه. كانوا عرض المواطنين؟ لا، ما معرض ولدي حتى شي حاجه، شاهدين الناس شهدوا اليوم كلشي شاهد، ما كاينه حتى شي حاجه، ما كاينه. شهدوا مالين الدار، شهدوا كلشي. الدري ملي ضغط مشى تما تجبد الدري مع الارض، ما هاز لا بوطه لا والو، كيشتفوا عليه محيدين ليه السنه، كرفسوا خمسة القرطاسات اللي داروا ليه البارح، داروا ليه خمسة العملية اللي داروا ليه من 6 العشية حتى 4 الصباح. خمسة القرطاسات اللي عند ولدي أنا شفتهم بعينيا، خمسة تقبات كله مضروب، وجهه كله مدقدق، كله مدقدق. أنا كنطالب بحق ولدي عند سفيان عنده 15 عام، كرفسوه ليا، ما خلاونيش ندخل نشوف ولدي. هادشي راه ظلم، هادشي راه ظلم.